كما كتشاهدوا هادو راهم مونوس بيجامات للدراري، الشكل ديالهم كيفاش كيتلبسوا. هادو ديال العيالات، هانتوما هاد الشكل هذا، والثمن ديالهم في الحقيقة راه مزيانين. هانتوما الاشكال هادو ديال العيالات، ها هما. هذا الجديد اللي كاين ديال هادشي ديال البيجامات وديال البرد ديال ليدل. هانتوما الشكل راهم رطيطبين بولاريس سخونين زوينين. راه هذا بالسروال ديالو والكبوط ديالو، 3 ديال البياسات باش كاين فيه 3 ديال البياسات. الثمن ديالهم كيدير 19 ديال الاورو، ولكن راهم فيهم 3 ديال البياسات وفيهم الاشكال. هانتوما راهم فيهم الاشكال. هانتوما كاين هاد الشكل هذا، وكاين هذا. وهنايا عاوتاني كاينين ديال الاولاد، ها هما مونوس هادو ديال الاولاد، هادو تا هما كيديروا 6 الاورو ديال الدراري ديال الاولاد، كيديروا عنقولوا 7 ديال الاورو الثمن. وكاينين هادو ها هما الصراحة زوينين مزيانين للبرد وسخونين بالنسبة للدراري، وفي الليل الا خرجوا ولا شي حاجة من الفراش كيبقاو سخونين واخا تتعراو ولا شي حاجة الليل. ها انتم كاين هذا الشكل هذا حتى هما كيديروا قلنا 6 الاورو، فيهم الاشكال هادو. كاين هذا الشكل. اسمحوا لي البنات لحقاش حيت كنصور بواحد اليد وكنبغي نوريكم بواحد اليد كتجيني شي شويش صعيب. هانتوما هادو راهم ديال البنات، راهم كيديروا 8 الاورو، غنقولوا المهم 7 الاورو. هانتوما ها الشكالات وزوينين. المهم الاكثرية هنايا كاين هاد الشكالات هادو الصراحة زوينين ورطب، وكاين الانواع. هانتوما ها هما الاشكال ديال الجديد كما نقولوا، ديال الجديد. في نتوما شوفوا الشكل ديال هاد فالور. هانتوما شوفوا، هانتوما كيديروا فيه الشميعه من التحت من الداخل، شوفوا الشكل ديالو كيفاش زوين هائل، واللون ديالو في الحقيقة زويون. حنا بالنسبة لرمضان اللي شري فيه الثمن، هانتوما الثمن ديالو كيدير 3 الاورو 99. وها هو كاين هذا اللون هذا، شفتو كتبان لداخل كيديروا فيه الشميعه، زوين الشكل ديالو، كيدير 3 الاورو الثمن. وهادي داكشي اللي كيديروه على حساب راس العام، هاد الحوايج هادو ديال الشجرة ديال راس العام، ملي كنعرفوا حنا راهم كيحتفلوا بالشجرة ديال راس العام. انا بصراحة هاد الكاخه هادي عجباتني بزاف الديكور ديالها، هما كيقول المهم caja de galletas ديال الحلوة زوينة، الكاخه ديالها زوينة كما كتشاهدوا. هذا راه خير، هذا نقولوا خير ساي، كيكون ديال بحال شكل المهم بيجامه، هو بالطربوش ديالو، عنده الطربوش. الثمن ديالو ها هو، لحقاش قبيلة ما لقيتش الثمن، كيدير 9 الاورو، غنقولوا 10 الاورو. وفيه هنايا الاشكال، هانتوما كما كتشاهدوا كاين الاشكال فيه في هذا الشكل، وكاين هذا الشكل هذا عنده ال col كبير. المهم هادو كبابط، هانتوما هذا الشكل. كيديروا المهم 9 الاورو قريب 10. هادو بانطوفات ديال الاولاد على هذا الشكل، ها هما الثمن ديالهم كيديروا 4 الاورو 5 الاورو غنقولوا. وكاين هاد الشكيل هذا زوين في الصراحة، زوينين هادو حتى داك السميله ديالهم زوينة. هاد السميله هادي الدراري ما كيزلقوهمش، هادو زوينين. الثمن ديالهم حتى هما راهم بحال كيديروا نفس الثمن. هادوك وهادو كيديروا 4 الاورو هادو. وكاينين هادو غزيولين في الصراحة البنات، هانتوما الثمن راه كيديروا 6 الاورو غنقولوا. ها الصباط، وكاين في هذا اللون gris، وكاين في هذا اللون هذا في الكحل. هانتوما البنات. وهذا كاين شكل ديال الثوب وهما نجيمات، ولكن هذا الشكل هذا سخيخنين حسن، زويونين ورطيطبين. وكاينين هادو على شكل بحال شكل صوف، الشكل ديالهم حتى هما زويون. كيديروا 6 الاورو نقولوا 6، وراهم كما كتشاهدوا هادو راهم ماس cuchillos كيقولوا لهم، كيديروا 5 الاورو. ها هما الكبارين، فيهم الكبار وفيهم الصغار. وهذا راه pistola ديال الحلوة هانتوما، وراه في الصراحة كيصلح بزاف مزيان حتى باش تشعلوا البوطه وباش ما كيتقاداش، راه كيطوز واحد المدة طويلة. راه عندي في الدار انا، وبصراحة زويون. راه منين شريته وانا كنستعملو، كنشعل به حتى البوطه كنستعمل به، وراه زوين. الثمن ديالو كيدير بصراحة ما عرفتش الثمن ديالو فين، كنشوف ما عرفتش الثمن فين انا بلاصة. وهادو راهم ديال الزيت، غنقولوا الزيت وديال الخل، حتى هو كيدير 6 الاورو. هادو جوج كيديروا ديال الزيت وديال الخل ب6 الاورو، غنقولوا بحال اللي غنقولوا 3 الاورو الواحد. كنحطوهم في الطبلة راهم حتى هما مزيونين، الثمن ديالهم زوين. وهادو هادوك الطابلات باش كنقطعوا عليهم الخضرة ولا اللحم ولا المهم.